واش عمرك شتي موتور ستوك ولا وحش من بعد؟ اليوم غادي نهضروا على تعديل الدراجات الناريه اللي تقدر ديرهم بلا ما تحتاج تبدل خصائص المركبه وتطيح في مخالفه، من البوجيات حتى الفلتر ديال الهواء باش تبدل الصوت والاداء وحتى الشكل. زير الكاسك ديالك وخلي لايك ويلا نبداو. البوجيات الشراره اللي كتحيي المحرك، اول حاجه كنبدلوها هي البوجيات. علاش؟ حيت البوجي هو اللي كيعطي الشراره، والشراره مزيانه كتساوي احتراق مزيان كتساوي اداء احسن. الا دراجتك ستوك دير شي بوجي انجي كريديوم وغادي تحس بالفرق، كونسوماسيون قليله وتشغيل اسهل، والفرق كيبان بزاف. دابا الفلتر ديال الهواء، التنفس ديال الدراجه. الفلتر ستوك كيكون مخنوق شويه، الا درتي شي فلتر سبور كاين مثلا شنو غادي يوقع؟ صوت احسن، تسارع خفيف، محرك كيتنفس بحريه. ولكن رد بالك، فلتر سبور خاصو تنظيف والصيانه، ماشي غير تركبو وتنساه. بو اولا الشكمه عندها دور فعال، كاين الفرق كبير ما بين بو معدل وبو ستوندار. الا درتي فلتر سبور هنا كتخلي الهواء يدخل بحريه، ولكن داك الدخان المحترق ما كيخرجش بحريه. هذا علاش خاصك شي بو يكون سبور، بحال مثلا الاكرا بوفيتش اسكا بروجيكت، صوت مجهد وزن اخف وغادي تزاد شويه الاداء. ولكن الله يرضي عليك ما تحيدش السيلونسيوس في وسط الحومه، حيت غادي يجمع غير الدعاوي. وندوزو دابا لاخر حاجه وهي الكاربيراتور. في الماطر القدام كيخاصك تقاد الريكلاج ديال الكاربيراتور باش كيدخل ليسانس شويه اكثر، وفي الماطر الجداد كيتسمى الريماب اي سي يو واللي كيدار في انجيكسيون. فاش كتجمع هاد الامور كاملين كيولي عندك موتور معدل وقانوني. حاولت الفيديو ما يكونش طويل بزاف، وهذا ما كان. تهلاو.